مرحبا. أغلبية الناس بتعرف أهمية النوتة الموسيقية، وحتى غوار الطوشي سرق من حسني البورزان النوتة الموسيقية وبعتها للإذاعة باسمه. النوتة ملعوب فيها، مو هذا اللحن اللي أنا عملته. يعني حتى غوار الطوشي بيعرف قديش مهمة النوتة الموسيقية. النوتة الموسيقية ببساطة شديدة هي طريقة تدوين الموسيقى. يعني إذا أنت بتعرف موسيقى وحابب تعطي فكرتك الموسيقية لشخص تاني، تكتبها عن طريق التدوين الموسيقي اللي بنسميه نحن التنويط أو النوتة الموسيقية. ثاني يعني أنا إذا ألفت قطعة وبدي عزف تاني يعزفها وما بيعرف يقرأ نوتة، ما حيعرف شو بدي. ونفس الشيء بالمقابل، إذا الشخص التاني عمل لحن أو عمل غنية وبده ياني أنا أسمعها أو شوفها، فهو ما حيعرف يكتبها مشان أنا أقدر أقراها وأعزفها. فبكل بساطة علم النوتة الموسيقية هو علم قراءة وكتابة النوتة الموسيقية. اليوم بهالحلقة رح نحكي عن أكثر سؤال بتسألوني إياه اللي هو النوتة الموسيقية. رح نحكي طبعا بإيجاز لأن الموضوع كتير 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 كبير، ولكن حتاخدوا فكرة واسعة عن طريقة التنويط والنوتة الموسيقية. بليز لايك شير سبسكرايب على فيسبوك يوتيوب وإنستغرام لتحضروا المحتوى المختلف. معكم مياس اليماني بحلقة جديدة من مايسترو. قبل ما نبلش نحكي عن النوتة الموسيقية لازم نتفق على كم مصطلح، لأنه هدول كتير رح نستعملهم بالمستقبل. هالكم مصطلح له علاقة بالصوت بشكل عام، بالأصوات. فالمصطلح الأول هو مصطلح الحدة الموسيقية، وبيقولوا له بالإنجليزي the pitch، بما معناه قديش الصوت يكون حاد وقديش يكون غليظ. لما نقول صوت غليظ يعني صوت بيس بيقولوا له، أو صوت غليظ مثل المغنيين مثل علي الحجار أو فهد بلان صوتهم غليظ. ولما نقول صوت حاد بنقصد بصوت حاد مثل صوت مثلا رشا رزق أو أسمهان. هي أصوات حادة، أصوات تكون عادة نسائية وحادة، وأصوات الرجال تكون عادة أصوات غليظة. وكل ما بنطلع لفوق بيكون الصوت حاد أكتر، ومن كل ما بننزل لتحت بيكون الصوت غليظ أكتر. المصطلح الثاني بدي أحكي عنه هو حجم الصوت أو ارتفاع الصوت. ببساطة صوت عالي أو صوت منخفض. الصوت الصاخب اللي هو ببساطة صوت عالي، لو أنت بتعلي الفوليوم تبع المسجلة أو بالسيارة مثلا بتعلي صوت السيارة، أنت عم تعلي الصوت. ولما بتخفف أو بتوطي صوت السيارة أنت عم تخفف الصوت. فنتفق على مصطلحين، أنه صوت صاخب وصوت منخفض. المصطلح الثالث صوت طويل وصوت قصير. يعني في عندك نوتة بتكون طويلة مثل آلات الكمانجا بتعمل نوتة طويلة، أو آلة الترومبيت مثلا. وفي عندك أصوات قصيرة مثل الطبلة أو البيانو، بيروح صوته فورا. يعني الطبلة بعد ما بتقيم ايدك من تعمل ضربة على الطبلة بيروح الصوت، اما صوت الكمان فبيكون صوت طويل. فالمصطلح الثالث هو صوت طويل وصوت قصير. والمصطلح الرابع اللي بيقولوا له لون الصوت. يعني انت احيانا تسمع صوت بدون ما تشوفه بتعرف انه هذا صوت كمان، او بتسمع صوت تاني بتعرف انه هذا صوت بيانو. والمصطلح الخامس اللي ما كتير رح نحكي عنه لانه صعب كتابته وفي له تعامل خاص اللي هو بيقولوا له السونيك تكستشر. ببساطة لما بتكون انت قاعد بكافيه بتسمع ضجيج معين، هذا الضجيج مكون من أصوات متعددة. يعني صوت ناس عم تحكي، صوت طرطقة صحون، صوت طرطقة معالق، أو صوت النهر كمان. فهذا كمان أحد أشكال الصوت. فنرجع نلخص باختصار صفات الصوت. الصفة الأولى هي الحدة أو البيتش، بيكون الصوت إما غليظ أو حاد. الصفة الثانية اللي هي اللودنس أو علاوة الصوت، وهو إما بيكون صوت خافت أو مرتفع أو صاخب. الصفة الثالثة هي اللينث أو طول النوتة، فهي إما بتكون نوتة قصيرة مثل صوت الطبل أو نوتة طويلة مثل صوت الكمان. الصفة الرابعة اللي هي اللون الصوتي، اللي هي بتكون ممكن تكون تعرف أنت بالإذن إنه هذا صوت بيانو أو هذا صوت كمان أو هذا صوت أوبوا أو أي آلة تانية. والصفة الخامسة اللي بيقولوا لها سونيك تكستشر أو النسيج المعقد، وبيكون فيه أكثر من صوت. مثل ما حكينا صوت النهر مثلا بيكون فيه أكثر من صوت، أو صوت كافيه أو صوت محطة قطار بيكون فيه كتير أصوات بتعمل هذا النسيج. اغلبكم بيعرف انه في 5 اسطور هذول دائما بنشوفهم، وبنشوف هذا الشكل موجود بالنوتة اللي هو بيقولوا له مفتاح سول، او بيقولوا له بالانجليزي جي كليف. مفتاح سول هو اللي هذا الشكل اللي شايفينه قدامكم. هال5 اسطور هن فعليا 5 اسطور و4 فراغات بين الاسطور. هي الاسطور والفراغات بتعمل مواقع النوتات. مواقع النوتات بتكون اما على السطر او بين السطور او ملامسة للسطور. السطور والفراغات هي بتعمل مواقع النوتات. يعني بشكل مبدئي إذا طلعنا منلاقي إنه ال5 سطور
انه النوتة ممكن تكون على كل سطر هدول 5 مواقع. بنلاقي 4 فراغات، فالنوتة ممكن تكون بكل فراغ بين سطرين هدول 4 مواقع. وممكن مثل ما حكينا تكون النوتة ملامسة للسطر، يعني في عندك نوتة ممكن تلامس السطر الفوقاني وممكن عندك نوتة تلامس السطر التحتاني كمان هدول موقعين. فهال5 سطور فعليا بتعمل 11 موقع للنوتات. 5 مواقع على السطور، 4 مواقع بين السطور، وموقع بيلامس السطر الفوقاني وموقع بيلامس السطر التحتاني. هلا هذا الشكل اللي حكينا عليه اللي اسمه مفتاح سول. ليش اسمه مفتاح سول؟ مفتاح سول نهاية الدويرة تبعه المرسومة اللي بتدق بالسطر الثاني بتميز اسم هاي النوتة واللي اسمها سول. فانتوا هلا صرتوا تعرفوا نوتة من النوتات هي اللي نوتة بتيجي على السطر الثاني واسمها سول. هلا النوتات اللي بنعرف اسماء المختلفه دو ري مي فا صول لا سي دو تتوزع على هي المواقع. يعني ببساطه شديده نحن صرنا نعرف انه نوتة السول بتجي على السطر الثاني. الموقع اللي قبل السطر الثاني هو الفراغ بين الاول والثاني، فهو نوتة الفا بيكون. النوتة اللي على السطر الاول هي مي. النوتة اللي ملامسه السطر الاول من تحت هي ري. واذا نطلع لفوق، الفراغ الذي يلي السطر الثاني هو فيه نوتة اللا، والسطر الثالث فيه نوتة السي، والفراغ اللي بيجي بعده الدو، والسطر اللي بعده بنسميها ري، والفراغ اللي بعده بنسميها مي، والسطر اللي بعده بنسميها فا، والملامسه اللي فوق بنسميها سول. فهلا انتم مبدئيا صرتوا اذا طلعتوا على نوتة فيكم بكل بساطه تشوفوا نوتة السول وينها اللي هي على السطر الثاني، وتعدوا النوتات لفوق وتحت، صرتوا تعرفوا شو اسم النوتة. وبما انه صرنا نعرف صفات الصوت، فنحن كل ما طلعنا لفوق بالسلم الموسيقي يزداد الصوت حده، وكل ما نزلنا لتحت يزداد الصوت غلظه. يعني ببساطه لما بنطلع نحن بالشكل بالصورة لفوق بالنوتة الموسيقية بيكون الصوت حاد أكتر، وكل ما نزلنا تحت بيكون الصوت غليظ أكتر. مبدئيا صرنا نعرف أماكن النوتات بشكل عام. يعني صرنا نعرف أن النوتة التحتانية الملامسة للسطر الأول اسمها ري، وكل بوزيشن أو كل موقع لهي النوتات صرنا نعرفها من الري التحتانية للسول الفوقانية. النقطة الثانية والمهمة كتير بقراية النوتة الموسيقية هي طول النوتة أو الديوريشن أو اللينث تبع النوتة. يعني في عنا نوتة طويلة وعنا نوتة قصيرة. في عنا نوتة ممكن يكون طولها 10 ثواني ممكن تعزفها الكمان، وفي عنا نوتة مدتها أقل من ثانية هي بهالسرعة. فشلون نقدر نعبر عن هي طول النوتات لنقدر نعمل موسيقى؟ لأن الموسيقى بأبسط أشكالها هي عبارة عن بيتش، عن حدة الصوت، وعن لينث طول الصوت. هلا نحن بالحياة العادية بنقيس الأمور بالساعة. يعني بتقول مثلا قطعت هاي المسافة ب 30 دقيقة، شربت كاسة المي ب5 ثواني. بالموسيقى في عنا شيء اسمه مترونوم، وبنقيس أطوال النوتات بكم ضربة بيعمل هاي المترونوم. يعني بنقول هاي النوتة طولها 3 ضربات أو 3 beats بالإنجليزي. بنقول هاي النوتة هي ضربة ونص أو 1 beat and a half. وطبعا هذا البيت نحن فينا نتحكم بقديش طوله، بس مشان نسهل عليكم الموضوع شوي معقد خلينا نعمل كل بيت ثانية. فنحن بنقول بيت أو ضربة بنكون قاصدين إنه طولها ثانية واحدة بس لسهولة الشرح. بس حطوا ببالكم إنه نحن البيت فينا نغيره ونعمل طوله يلي بدنا إياه. يعني فينا يكون البيت مثلا 2 أو 3 ثواني، وفينا يكون البيت نص أو ربع ثانية. ولكن حتى نسهل على حالنا خلينا نقول إنه طول الضربة ثانية واحدة. يعني إذا قلنا إنه هي النوتة الموسيقية طولها 4 ضربات فبيكون طولها ببساطة 4 ثواني. وإذا كان في نوتة موسيقية طولها نصف ضربة يعني نصف ثانية بهالبساطة. وهلأ بنجي على الرموز الموسيقية اللي بتعبر عن أطوال هي النوتات. فالرمز الأول بيقولوا له بالعربي المستديرة، وبيقولوا له بالإنجليزي the full note. بالعربي بيقولوا له مستديرة لأنه ببساطة شكله دائرة، وبالإنجليزي بيقولوا له full note لأنه هو النوتة الكاملة. بيكون طول هي النوتة 4 beats أو 4 ضربات. وإذا قلنا مثل ما حكينا قبل، إذا قلنا طول البيت ثانية فبيكون طولها 4 ثواني. الرمز الثاني هو البيضاء، بيكون مثل المستديرة بس لها عصاية، وباللغة الإنجليزية اسمها هاف نوت. الترجمة الحرفية نصف النوتة. ليش بيقولوا لها هيك؟ لأنه هي نصف المستديرة. يعني هي مدتها ضربتين والنوتة المستديرة مدتها 4 ضربات. الرمز الثالث بالعربي بيقولوا له السوداء، وبالإنجليزي بيقولوا لها كورتر نوت. ليش كورتر نوت أو ربع النوت؟ لأنه هي قيمتها ربع المستديرة ومدتها ضربة واحدة بس. الشكل الرابع بيقولوا له بالعربي ذات السن، بيكون مثل السوداء ولكن له سن مثل ما شايفين. وبالإنجليزي بيقولوا لها 8th نوت، يعني 8 النوتة، لأنه 8 منها بيعملوا المستديرة. والشكل الخامس بيقولوا لها ذات السنين، وبالإنجليزي بيقولوا لها 16th نوت. والمقصود فيها أنه هي لا ربع ولا 8 ولكن جزء من 16 جزء من النوتة المستديرة. ومثل ما كانوا ملاحظين في علاقة رياضية بين هاي النوتات. يعني أنت كل ما بتطلع لفوق بتضرب ب2، وكل ما تنزل تحت بتقسم ب2. يعني النوتة الفوقانية المستديرة إذا بتقسمها على 2 بتطلع معك البيضاء، وإذا بتقسمها على 2 للبيضاء بيطلع معك السوداء، وإذا بتقسم السوداء على 2 بيطلع معك ذات السن، وإذا تقسم ذات السن على 2 بتطلع معك ذات السنين،
وهكذا. هلا شلون نستعمل نحن هي الاشكال بالنوتة الموسيقية؟ النوتة اللي بتشوفوها بتكون تحوي معلومتين: البيتش او الحدة الموسيقية، وقديش طويلة النوتة. فأنت بتعرف الحدة الموسيقية تبع هي النوتة من موقعها بين السطور والفراغات، وبتعرف قديش طول هي النوتة من شكلها الإيقاعي. يعني مثال بسيط: إذا شفنا النوتة على السطر الثاني بتكون اسمها نوتة سول، أما إذا شفنا نوتة على السطر الأول فبنعرف إنه هي النوتة هي مي، لأنه هي تحت السول بمكانين: فراغ وسطر. يعني سول الفراغ اللي تحته بيكون فا، السطر اللي تحته بيكون مي. وبنعرف قديش طولها بانه لها عصايه بس، فبيكون طولها ضربه واحده. حتى اعطيكم مثال عملي عن اللي تعلمناه لهلا، رح تسمعوا صوتي الحنون والجميل والرائع وانا عم بقرا لكم سولفيج لهالقطعه البسيطه اللي عملت لكم اياها مشان تفهموا شو القصه. لما بشوف نوتة موسيقيه اول شيء بتطلع عليه شغلتين: قديش طول النوتات. فبشوف انه اول كم نوتة طولهم ضربتين، وفي عندي نوتة مدتها 4 ضربات. والشغلة الثانية اللي بشوفها، بشوف أسماء النوتات وأماكنها. يعني بشوف أول نوتة هي ري، النوتة اللي بعدها جاي على الموقع اللي بعدها فبيكون مي، النوتة اللي بعدها هي فا، وهكذا. فحبلش أقرأ هلأ، ولاحظوا أنه أول نوتات طول كل نوتة بيناتهم ضربتين، والنوتة الطويلة المستديرة 4 ضربات. ولسهولة أنكم تقدروا تقروا هي النوتات كتبت أسماء النوتات تحت النوت، وكتبت فوقها قديش طول كل نوتة. وحتى سهل على حالي رح أعمل 4 ضربات قبل ما بلش مشان أقدر أقرأ بسهولة. ري مي فا ري فا صول لا. هي ببساطة شديدة قرينا قطعة موسيقية، وانتم صرتوا تقدروا تقروا نوعا ما الأشكال الموسيقية البسيطة. أما إذا بدنا نحكي شلون بنعبر بالنوتة الموسيقية عن الصوت الصاخب أو الصوت العالي والصوت الخافت أو المنخفض، فنحن بنستعمل أحرف معينة هي بتعبر عن علاوة الصوت، صخب الصوت أو خفوته. وهي ببساطة هلا في كتير تعقيدات، ولكن الأمور الرئيسية هي 3 حروف: الإف والبي والإم. الإف ترمز لفورتي أو صاخب، والبي ترمز لبيانو ومعناتها خافت، والام ترمز لكلمة ميتسو أو متوسط. إذا بدنا نعبر ببساطة عن أنه هذا المقطع صاخب يعني فورتي بالإيطالي بنحط حرف اف، وإذا بدنا نعبر أنه هذا الصوت خافت بنحط أول حرف من بيانو، وبيانو بالإيطالي معناتها خافت، بنحط أول حرف اللي هو البي. إذا بدي أعبر عن قوة الصوت اللي عم بحكي فيه أنا هلأ معكم فهي بتجي ميتسو بيانو يعني متوسط الخفوت. أما إذا بحكي معكم هيك بهذا الطريقة وبهذا الأسلوب فهي أقرب لتكون ميتسو فورتي متوسط القوة. وإذا كان طبعا كان الصوت أعلى بنحط اف وحدة اللي هي تعبر عن فورتي. إذا الصوت عالي كتير بنحط دبل اف يعني فورتيسيمو. وإذا كان الصوت كتير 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 عالي بنحط 3 افات. وإذا المؤلف بده يعبر عن صوت منخفض بيحط بيانو، وإذا بده العازف يعزف كتير منخفض او كتير خافت بيحط 2 بيانو، واذا بده يكون صوته كتير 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 خافت يعني قريب للهمس بيحط 3 بيانو. هلا في مؤلفين لسه بيحطوا 4 فورتيز و4 بيانوز، فطبعا هي شغلات تانية، ولكن الاشكال الاساسيه للتعبير عن الديناميكيه وعلاوه الصوت او صخبه وخفوته هن 3 حروف: الاف للفورتي، والبي للبيانو، والام اللي بتجي قبل الفورتي او البيانو لتعبر عن ميتسو فورتي يعني متوسط القوه، وميتسو بيانو اي متوسط الخفوت. فاذا ورجيتكم هذا المقطع من السيمفوني 40 لموتسارت حتشوفوا شلون موتسارت كتب انه هذا المقطع بده اياه يكون عزفه خفيف، وحط حرف بي مشان يكون بيانو مقصود فيه انه خافت. وحتشوفوا انه هذا المقطع عزفوه بصوت عالي لانه موتسارت كتب فيه اف وقصد فيها عالي او فورتي. كل شيء حكيناه من البداية لهلا هو الأساسيات لقراءة أي نوتة موسيقية. طبعا في عناصر تانية مهمة كمان لازم أحكي لكم عنها، اللي هي مثلا الأكسيدنتلز بيقولوا لها أو الإشارات التحويل. يعني بتسمعوا أحيانا بيقولوا سي دييز أو مي بيمول أو فا دييز أو يلي هو، فهي إشارات التحويل بتعمل تغييرات طفيفة على النوتات. وهي الإشارات بشكل أساسي 3 إشارات: الشارب أو الدييز، الفلات أو البيمول، ناتشرال او الناتوريل بيقولوا لها. الشارب ببساطه بتعلي النوتة اللي بتجي بعدها مقدار نصف تون لفوق، نصف درجه، والبيمول او الفلات بتنزل النوتة اللي بعدها نصف درجه، والناتشرال بترجعها لمكانها الطبيعي.
وكمان في شغله كمان لازم تعرفوها اللي هي المقياس الموسيقي اللي بيكون باول قطعه. بتلاقوا انتم احيانا بيكون في 3/4 او 4/4 او ارقام تانية. هي ببساطه ترمز لكم نوتة بقلب كل ميزور أو كل مجر. لسهولة القراءة بنقسم نحن القطعة الموسيقية لمجرز لتكون أسهل ليقرأ الموسيقي هي النوتة. مثل الكتاب بيقسموه لتشابترز أو الكتاب بيقسموه لأقسام، النوتة الموسيقية بيقسموها لمجرز. ونحن فينا نعرف كل مجر أو كل ميزور كم ضربة فيه من الإشارة أو من المقياس الموسيقي بأول قطعة. فإذا كان المقياس الموسيقي 4/4 بيكون مقصود فيها انه فيه 4 سوداء، لانه كل سوداء ضربه فهي فيها 4 سوداءات او ما يعادلها بالاطوال. يعني ممكن بقلب هذا الميزور يكون في سديره واحده، وممكن فيه يكون 2 بيضاء، وممكن فيه يكون 4 سوداء. اما اذا لقينا المقياس الموسيقي ببدايه القطعه مكتوب 3/4 فبنعرف انه بقلب الميزور في 3 ضربات او 3 سوداءات او ما يعادلها بالقيمه. يعني ممكن تكون واحده بيضاء وواحده سوداء. وحتى مفتاح السول اللي عم نعتمد عليه في مفاتيح تانية مثل مفتاح الفا او مفتاح الدو، بس هذا بقى صار موضوع كتير معقد وما حاحكي لكم فيه لانه كمان مشوار تاني. ولازم كمان لكم معلومة انه النوتة الموسيقية بتكون احيانا مو بس سطر واحد، بتكون اكثر من سطر. يعني عزف بيانو بيكون عنده سطرين، السطر الفوقاني للايد اليمين غالبا والسطر التحتاني بيكون للايد الشمال غالبا. اما قائد الاوركسترا فبيكون عنده بس صفحته الموسيقية بيكون عنده كل الآلات موجودة قدامه. يعني بيكون عنده خط الفلوت وخط الأوبوا وخط الكلارينيت، بيكون عنده خطوط الكمانجات، كل آلة شو عم تعزف. فالبارتيتور بيقولوا له او السكور اللي بيكون قدام قائد الاوركسترا بيكون فيه بيشوف كل الآلات شو عم تعزف مع بعض، فهو بيقرا نوعا ما كل الآلات شو عم تعزف مع بعض. موضوع النوتة بحر كبير وواسع ومستحيل نحكي بحلقة واحدة، ولكن أنا متأكد أنه في كتير منكم استفادوا وتعلموا شغلات جديدة، وصاروا على الأقل إذا شافوا نوتة موسيقية يعرفوا بعض التفاصيل البسيطة عن هاي النوتة. بليز لايك شير وسبسكرايب على فيسبوك وانستغرام ويوتيوب إذا حبيتوا هاي الحلقة. ما تنسوا تحضروا حلقاتنا الماضية، فعلوا الجرس مشان تحضروا حلقاتنا المستقبلية. وإذا في عندكم أي اقتراح أكيد ابعتوا لي وأنا جاهز. كان معكم إياس سليماني بحلقة جديدة من مايسترو. سلام.